دونك لاحظوا معايا مزيان هاد التصويره هذه كما تيقول واحد المثل، صراحه تبقى تشدني الرعاده ملي كنوصل لهاد المرحله هذه وانا كنشرح الاورغانيك، تنبدا نترعد ما عرفتش علاش. كما تيقولوا خطأ الطبيب يدفن تحت الارض وخطأ المهندس يسقط على الارض وخطأ المعلم يمشي على الارض. الطبيب الا غلط الغلط ديالو يساوي الموت، غيقتل المريض. المهندس الا غلط الدار غطيح. المعلم الا غلط غادي يخرج لنا واحد الانسان خاطئ كيمشي على الطريق، غادي يمشي في واحد الطريق خاطئه. فلاحظوا معايا هاد الوليدات هادو اللي مساكن يديهم، لاحظتوا يديهم كيفاش دايرين باش تعرفوا لامبورطونس ديال لا شيمي اورغانيك، باش تعرفوا خطا كيفاش خطا. دابا هاد الوليدات خرجوا بيديهم مقطعين بسبب خطا في الشيمي اورغانيك، و بلو بريسيزامون ماشي في الشيمي اورغانيك، خطا في لا ستيريوشيمي، سيتادير خطا في ليزوميري اوبتيك. دونك واحد الوليد اخر دابا شنو الذنب هذا يخرج بحال هكا، واحد الدواء شرباتو الام ديالو، وداك الدواء اللي صاوبو ان شيميست، وداك الشيميست فين غلط لنا تو سامبلومون. دونك لاحظوا الوليدات كيفاش سبحان الله ما كاملينش في النمو. السبب هو ان الام ديالهم اللي كانت حامله به شربات واحد الدواء. شكون هو هذا الدواء هذا؟ فوالا ها هو الدواء ديالنا. دونك تخيلوا معايا ها نتوما جوج دوايات بحال نفس البلان ديال الفرده اليمنيه الصباط مع الفرده اليسريه، نفس البلان ديال الليمون مع الحامض. لاحظوا معايا كيفاش خطا في لا ستيريوشيمي تسبب لاحظوا معايا هذا البلوس هذا. دونك هنا عندنا الاس وهذا هو اوتوماتيكمون هو الار. دونك هذا اللي عنده لا كونفيغوراسيون ار هو اللي سبب لينا التشوه خلقي عند الاطفال. اي بان سي تو سامبلومون غادي نحاولوا نخدموا على هاد لي دو موليكول. دونك نو زالون اسيي ديدونتيفيي لو كربون اسيميتريك ونحاولوا على ربي ما نغلطوش، لاننا راهي الا غلطنا مشى. دونك سي لا ميم شوز، خص الواحد يكون كيحس بهذه المسؤوليه هذه. دونك ما عرفتش علاش يدي كترعد وانا كنكتب. دونك عندنا هنايا سي ايطوال، دونك لو كربون اسيميتريك ايسي. شكون اللي غادي ياخذ ليليمون 1 سي بيان سور. دونك اون remarque bien ici que nous avons un azote lié directement au carbone. دونك سا غادي يكون عنده لو نيميرو 1 لانه غالب الكربون. لاحظوا معايا عندي في الطابلو بيريوديك لي بيب. دونك كنحاولوا نرقموا en fonction de Z. Donc on remarque que dans un tableau périodique le Z augmente de gauche vers la droite. Cela veut dire que le Z le carbone il est inférieur par rapport au Z de l'azote. En d'autres termes, le Z le carbone c'est 6, le Z de l'azote c'est 7 supérieur à 6. Donc pour cette raison l'azote va prendre le numéro 1. Et nous avons ici un carbone lié avec un oxygène, donc il est supérieur, il est prioritaire par rapport à un carbone lié avec un carbone. Donc ici, il y a 2, de même ici 3. Et puisque l'azote, elle est comment? Elle est en arrière. Donc l'azote, elle est en avant. Donc l'hydrogène sera, à dire en arrière. دونك هنا غادي ندير الهيدروجين اون اريير. اي ابري دونك شنو كنلاحظ انني كيفاش كننتقل من الواحد للجوج للثلاثه. دونك سي لا كونفيغوراسيون ار. الوغ سي بور سيت ريزون فوالا هذا عنده لا كونفيغوراسيون ار. باغ كونطخ سولوي لا عنده شنو لا كونفيغوراسيون اس. بوركوا لا كونفيغوراسيون اس؟ باسكو تو سامبلومون الا لاحظتوا هاد لا ليزون هادي راه الي اون اريير. Il faut noter que cette liaison elle est en arrière. Et puisque cette liaison elle est عرفتوش مازال كيبان لكم l'écran مازال. Alors puisque le N elle est en arrière, donc l'hydrogène خصو يكون en avant. Donc شكون اللي غادي ياخذ le numéro 1 bien sûr c'est l'azote. شكون اللي غادي يتبعو c'est le carbone lié à l'oxygène, donc c'est 2. Ici c'est 3, d'accord. Donc لاحظوا فقط اختلاف في البوزيشنمون ديال الهيدروجين ادى الاختلاف فاش في لا كونفيغوراسيون. دونك هنا لقينا ار، هنا حتى هنا لقينا ار، با دو بروبليم.
ولكن الهيدروجين الي اون افون دونك كنطبقوا القاعده ونعكسوها دونك كتولي عندنا اس. داكوغ. دونك لاحظوا معايا اختلاف فقط بسيط في لا كونفيغ، واخا كنسميوه بسيط هو راه ماشي بهذه البساطه. اختلاف في لا كونفيغوراسيون ادى لان الوليدات غادي يخرجوا بلا يدين بلا رجلين. ايماجيني افيك موا هاد الكارثه هذه اللي وقعت. يكفي انكم الا بغيتوا تاكدوا من هاد الهضره هذه دونك راه عطا الله لي سورس. غتكتبوا غير هاد الموكلي هذا تالي دومايد وغادي يعطيوكم الكارثه اللي كانت وقعت في لي زاني 60 بسبب هاد الشركه اللي كانت كتنتج لينا هاد لو ميديكامون اللي كيسبب لنا تشوه خلقي للاطفال. دونك خطا طبيبي يدفن تحت الارض او كيخرج لينا وليدات اللي هما مشوهين. سي بون. Monsieur, est-ce que les deux molécules sont superposables? Oui, merci Fatem Zahra pour cette question. Et, ils ne sont pas superposables bien sûr لأن الهيدروجين دونك هي زينب جاوباتك راه الهيدروجين مبدل داكشي علاش. دونك في واحد المرحله كان عندنا اون اغيغ وفي المرحله الاخرى كان عندنا اون افون. دونك لي دو موليكول ils ne sont pas superposables. C'est bon Fatem Zahra? Oui, monsieur. Ok. أستاذ لو كاربون أسيمتريك هو هذاك اللي قبالت ان ياك؟ هو هذاك اللي قبالت ان، حيتاش هو اللي لاصقين فيه 4 ديال لي سبستيتيون اللي هما ديفيرون. الوغ هنا غادي نهضروا على دي نوسيون، لا نوسيون دو لينونتيوميري اي لا نوسيون دو دياستيريو ايزوميري. سي كلير دونك كنتمنى ما يكونش بروبليم. وي دونك زينب صفاء محسن هنيه فاطمه زهراء كنتمنى كلشي يكون واضح. وي كلشي واضح. سي بون. الوغ دابا غادي ندوزو نشرحو جوج ديال لي نوسيون فوندامونتال اون شيمي اورغانيك. ما غاديش يبقاو تابعينكم غير في اس 3 بل حتى في اس 4 وحتى في لا بيوشيمي. سي سكون ابل لينونتيو ميري.